هذه الأنغام احتفلت البارات بعيدها، عيد يتزامن مع الفاتح جوان من كل سنة. فببراتهم الخجولة ومشاكستهم اللطيفة صنعوا هذه المشاهد. طفولة هي البسمة البريئة، هي عالم وردي تملأه الأحلام السعيدة. الطفولة هي قلب أبيض لا يمتلئ إلا بالحنان والحب. أغنياتي لي شيء طفولة، لضحكة البراك حدولة. C'est ce sourire sincère qui vient dire à tout le monde du cœur. Cette page blanche qu'il ne faut jamais salir. عيد الطفولة هذه المرة كان مغايراً بعدما غابت الفرحة عن هذه البراعم العام الماضي بسبب مخلفات جائحة كورونا التي أفقدتهم نشوة الفرحة المسترجعة بعد العودة التدريجية إلى الحياة الطبيعية. انه العام اللي فات مع الكوفيد الاطفال كانوا في البيت، دونك الاطفال كانوا شويه مغمومين. احنا ماذا بينا هذيك القمه نحوها اليوم، يعني نقدر نقول لك عندنا 10 ايام وحنا نحتفلوا، ماشي غير اليوم، عندنا 10 ايام وولادنا راهم يحتفلوا باش نحو لهم هذاك الديكوتاج وهذاك القعد في الدار ايتو ونبدلوا الجو اللي كان حزين. الطفوله هو حق للاطفال، يديروا لهم فيهم رايهم، يزهوهم، يما العزيزه يديروا لهم يديروا لهم دي كادو، يديروا لهم ينظموا لهم حفلات. اطفال لا يبحثون سوى عن الحب والامان مثل اقرانهم عبر العالم، وهو حق مشروع، فلا بد من توفير كل الرعايه والعنايه لهم وان تكون كل ايام السنه عيدا لهم.